السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نهار جديد مع فيديو جديد. اليوم نهاية سنة وبداية سنة جديدة إن شاء الله. الله يدخلها عليكم باش ما تمنيتو. الله يفرحكم في وليداتكم، اللي عنده وليدات، اللي ما عندوش الله يعطيه، الله يسهل عليه، الله يرزقكم كل ما تمنيتو إن شاء الله، والله يحقق لكم كل الاماني اللي ما تحققتش في 2019. الله يعوضها لينا ان شاء الله في 2020. شحال هادي كنا كنقولوا ما عرفت كي غادي تكون هاد 2020، ما عرفتي لو وصلنا ل 2020 ما عرفت كيفاش كنا غادي نكونوا. الحمد لله ها احنا باقيين كيف ما احنا، وها احنا عايشين الحمد لله سنه من ورا سنه. الله يرزقنا غير حسن الخاتمه، والله يحفظنا ويحفظ وليداتنا وجميع المقربين ديالنا. اليوم ان شاء الله انا بغيت نهضر لكم على 2019 كيفاش دازت عندي. المهم ليله راس السنه الماضيه انا بتا في لي زيرجونس، يلا حطيت لاطارت، حطيت لي بواسون، حطيت داك التخربيقات للدراري، هو شدني كريز، طلعت للسبيطار. المهم هذه البديه، يعني كان عليا من هنا نجمع راسي نعرف شنو تابعني من بعد. والحمد لله تنقولوا المرض ديال الله، وكنقولوا اللي جات من عند الله مرحبا بها، وزعما راه حنا ثقتنا بالله كبيره، يعني راه المؤمن مصاب. انا بعدا كنفرح المرض اللي كيجي من عند الله، اللي تيمحنك وكيمحنك هو البشر اللي ما كتوصلوش، هو كيأذيك، اللي انت ما كتحسبوش كاع واش كاين، وانت عايش حياتك طبيعيه مع وليداتك، وهو يا تابعك تيحفر موراك ما عرف شنو باغي يوصل. المهم غادي نقول لكم شنو اللي داز عليا في 2019، ويعني شي امور غادي نخليها بريفي ما خصنيش نقولها. المهم جربت جميع انواع المشاكل ديال الدنيا والدين. عرفتوا دوك الدجاجه فاش تنديروا هذيك الشوايه وتنبقاو ندوروا فيها وهي كتشوى وكتقطر تدوز عليها العذاب، هذاك هو العذاب اللي داز عليا انا في 2019. الحمد لله جربت الطعنات، جربت ما نعاود لكمش، قلت لكم اي حاجه غادي تخيلوها في بالكم. تغدرت من اقرب المقربين، تغدرت من بزاف ديال الناس اللي كنت ضامنه فيهم خير، اللي كنت حاطاهم في كتافي، اللي تنقول راهم مقربين، هما الاولين اللي طعنوني. والحمد لله الى نصرك الله، العبد معدو ما يدير لك معدو. انا الحمد لله باقا واقفه، باقا مع وليداتي، نحمد ربي ونشكره. علاش؟ لانني كنهز يدي للسماء وكنفوض امري الله سبحانه وتعالى. متسامحه لاقصى درجه. الناس اللي تيعرفوني راهم ما كيسمعوا، هما في لي كومونتير يقولوا راه ايمان كذبتي. متسامحه خدومه لاقصى درجه، يعني وقيله هاد الحوايج الزوينين اللي فيا هما اللي خلاو الناس يستحمروني، خلاو الناس اش غادي نقول لكم يلعبوا بيا كيف ما بغاو. اللي بغى يلعب كيلعب بطريقته، ومن واحد كيطلقك الواحد دايرين عليك لوتور، من واحد كيطلقك الواحد يلا تتقول الحمد لله تسنط راسي، وهادي تيخرج لك واحد ما كنتيش ضامنو، ما كنتيش دايرو في بالك، وما كنتيش تخيل انه ممكن يغدرك. يعني تلقيت الغدر من اقرب المقربين، تلقيت منه الغدر، ومع ذلك ما سمعوش مني حتى كلمه ديال العيب. علاش؟ كنهز يدي الله سبحانه وتعالى وكنحمد ربي، تنقول الحمد لله كاين الله ياخذ لينا حقنا وينصفنا باذن الله. ما عاد العبد ما يدير، يجري ويطعنوا ويغدروا وما نعرف شنو يديروا، والحمد لله كاينه شي حاجه سميتها الله. يعني الحمد لله والشكر لله. هذه الاولى. ابار على الهضره، ابار على الكلام اللي في الظهر، انا بالعكس انا كنفرح ملي كنلقى شي وحدين كيهضروا في ظهري، كنقول خليهم ياكلوا ليا في لحمي، راه غدا غادي نحتاج هذيك الحسنات. يلا نقاد انا الميزان عندي، خليهم يهضروا ما عنديش مشكل. كنسمع بودنيا، كندوز كنسمع الهضره بودنيا، وكنحني راسي وكندوز. كنقول لكم اونتر بارونتيز اقرب المقربين، البراني لا يعنيني شيء، ما عنديش مشكل. البراني حيت ما عارفكش،
يقدر يكون ما عاشركش، حيت كاينين شي ناس اللي ممكن يحكموا عليك غير من اتساع. انت غاديه نقيه داخله سوق راسك ترونكيل، راكي حاسه براسك وراكي باغيه طيري، يعني البراني ما عندكش فيه اشكال. اللي كيمحنك انسان عاشرك، انسان شاف معاك بزاف ديال الحوايج، ويجي في الاخر ويطعنك في ظهرك، ويجي في الاخر ويقول فيك شي حوايج اللي ما فيكش، ماشي مشكل. حاجه اخرى، فقدت الاب ديالي الله يرحمه الله يوسع عليه في هذا النهار. زعما دازت علينا مرض وتمحن قدامنا ودازوا عليه حوايج اللي صعاب، والله يجعلها لنا ويجعلها ليه حتى هو من مغفرة الذنوب ان شاء الله. المهم كيف ما تنقول لكم، منين تنجي نطيح، نهار تنبغي نطيح وتنوي نطيح، ما تلقى حدايا حتى حد، تقول شي حد اللي غادي يساندني. المهم ديما تنهضر وكندوي على المقربين، كنلقاش اللي يساندني، الناس اللي تنحط فيهم حاطه فيهم ثقتي تيلقاوني في الحزات ديالهم وتيلقاوني نهار انايا كنبغي شي حد يوقف معايا ما لقيتوش. خصوصا كنهضر على 2019، باقي السنين اللي فاتت ما عنديش اشكال، ولكن هاد السنه حيت التراكمات حاجه من ورا حاجه من ورا حاجه من ورا حاجه خلات فيا شي حوايج. علاش كنقول لكم بالخصوص 2019؟ لان 2019 قدرت تبدل مني، ما نعرف واش الاسوأ ولا الاحسن. المهم انا تنحس براسي تغيرت 99%. ملي كنجلس غير مع راسي تنقول محال واش انا بقوه هاد الشيء اللي شفت، وبقوه هاد المشاكل اللي دوزت، وبقوه هاد الطعنات، واخا غادي نبقى نعاود لكم زعما حتى 2020 نهايه 2020 ما غاديش نكمل لكم شنو اللي داز عليا، ولكن هذا الشيء كامل غير مني. علاش؟ كنت كنعطي من صحتي، كنت كنعطي ما كنعطيش راسي الاولويات. ديما انا خاصني نسبق الانسان اللي حدايا، خاصني نسبق الغير. كيف ما قلت لكم ما كنتش كنعطي الاولويه لراسي، ديما انا خصني نتكيس على فلان ونتكيس على فلانه، وعندك فلان يتقلق وعندك فلان يتقلق، وانا وسط هذا الشيء فيني انا ما كايناش. ديما كلشي على حسابي، على حساب صحتي، على حساب وقتي، يعني ما تنتسوقش راسي. خصني ديما تحت الامر، ديما تحت الوقت اللي طلبني الانسان انايا واجده. ما عمرني نرد الحاجه في وجه الانسان، كان ماشي حشومه، ماشي زعما كنحشم، ماشي لا، حيت هكاك طباعي وهكاك اخلاقي، كبرت هكاك، ما كنخسرش الحاجه في وجه اي واحد. وانا شي واحد اللي عطاني اعتبار، شي واحد اللي كبر بيا، شي واحد اللي يحسبني انني راه حتى انا بنادم وحتى انا عندي احاسيس وحتى انا ما كاينش. كاين غير امر تلقى صافي، ونهار نحتاجك نهار ما نلقاكش، نهار نبغيك في كتافي نهار ما نلقاكش. واش بغيتك انا؟ علاش بغيتك؟ شنو استفدت منك؟ ما عندي ما ندير بك صافي. هادشي ان شاء الله اللي قررت في هاد السنه الجديده، قررت باذن الله الله يدخل علينا بالصحه والسلامه، والله يدخل علينا بطول العمر وبالرزاق، ويفرحنا ربي بوليداتنا، ويفرحنا ربي بصحتنا. قررت ان شاء الله انني ديما راسي هو الاول. وكيف ما قلت لكم هاد 2019 اش بدلات فيا انه ولا عندي بنادم زايد ناقص. كي دخلتي لحياتي كي خرجتي منها، دخلتي مرحبا بك، على راسي، نهزك على كتافي، نتهلا فيك. بغيتي تخرج باي باي مع السلامه، ما غاديش تبقى فيا اي واحد كيف ما كان نوعه، حيت راسي هو الاول. راسي اللي احتقرته عمر كامل، راسي اللي محنته عمر كامل، وبغيت انا واحد النهار ديالي، وان شاء الله غادي نلقاه، وغادي نخصو ليا، وغادي يكون ليا ان شاء الله بحول الله الوقت اللي غادي نعيش فيه انا حياتي مع وليداتي طرونك. وحاجه اخرى اللي دازت عليا في هذا العام الزوين، مع سبحان الله داز ب1000 عام،
ما بغاش يسالي. كل نهار نقول يا ربي غير امتى يدوز، نشوفوا العام الجاي ان شاء الله اش غادي نشوفوا منه. جربت الباطل، الباطل اللي الانسان ما كيعرفكش، ابار على الناس اللي تيعرفونا، وابار على الناس اللي تنعاشروهم وتخرج منهم العجب، واحد غادي واحد جاي ماشي مشكل. انا ماشي تنقول على راسي زوينه ولا نقول لكم انا رانا زوينه وانا ما فياش ديفو انا وانا، لا، حتى انا فيا دي ديفو، حتى انا ممكن نكون غلط، حتى انا، ولكن دوك الطعنات اللي تنشد كثار من داكشي اللي غنكون انايا فيا، كثر وكثر وكثر وكثر، والحمد لله. حاجه اخرى، الباطل، عرفتي واحد الباطل تحط عليا مفبرك مقاد مصوب، اللي زعما كون ماشي ربي وقف معايا، وكون ماشي ربي كان معايا، وكون ماشي ربي عارفني بانني مظلومه، كنت غادي نقدر نكون فيه في الحبس، كنت غادي نقدر نكون فيه ما عرفت فين. ولكن ربي كبير، ربي كبير سبحان الله. اش طلعوا هادو اللي كيحفروا، اش طلعوا هادو اللي حفروا على قدكم، نتوما سبحان الله اللي كطيحوا فيها. اما انا الحمد لله معايا الله، معايا الله ومعايا القدره الالهيه، وبنادم راه ما عندهم ما يدي مني، واخا ما عرفت اشنو يدير ما عندهم ما يدي مني، انا غاديه في مسيرتي. وشوفوا سبحان الله كيحفروا وكيغدروا وكيطعنوا، وديما حنا الفوق تندوروا كنلقاوهم باقين في بلاصتهم. واقسم لكم بالله، ويكون ايمانكم قوي بالله، وتكونوا غاديين في الطريق الصحيح، والله العظيم ما تقيسكم شي حاجه. واخا يقول لي قال، واخا يهضر اللي يهضر، واخا يحفر لك، واخا يغدرك، راه الا ما بغاش لك الله واحد الحاجه راه ما توصلكش. هذه انا كنآمن بها 100%، وعندي يقين في الله سبحانه وتعالى ان حتى حاجه ما غتقيسني باذن الله، واللي جات من عند الله كنحني لها الراس وتنقول توكلت على الله بسم الله، وكنمشي وكنفرح بها. والعبد راه ما عندو فاش ياديك، هذه خذوها من عندي، باش انسان غينوض يبروغرامي لك شي باطل اللي مريقل ايطاب باغ ايطاب غادي معاك، وتيقاد لك في الامور وتيزكي معاك حتى يبغي يوصلك للحبس، ويجي ربي ويجمع لي كل شيء الحمد لله، ويرجع لي كل شيء هوايا. بحال انا كنت بحال كنت عالمه على داك الشيء، ربي يحفظني منه. واش غادي نقول لهم هاد الناس اللي عندهم هاد الافكار واللي تيحفروا لخوهم المسلم، هاد الناس اللي حطوا عليا الباطل، كون غير كيعرفوني ما كيعرفونيش، غير نواوني في راسهم، غير تنبان لهم واحد الانسانه غاديه ضاربه تمر على وليداتي خارجه داخله، بغاو هذيك السيده اجي هي اللي غادي تحط في البلان. ولكن ربي كبير الحمد لله، وربي فوق كل شيء. وكيف ما قلت لكم، واخا العبد ما عرفت شنو ينوي، ربي الا بغى ينصرك غادي ينصرك، الحمد لله على كل حال. وكنبغي نقول لهاد الناس هادو اللي مسالين ما عندهم شغل في حياتهم، كنبغي نقول لهم يديوها في راسهم، يمشيو يخدموا على حياتهم، يمشيو يحاولوا يخويو داك الحقد اللي فيهم، راه ما عندو باش يفيدهم، راه كيمحنوا غير ريوسهم، راه ما كيمحنوناش حنايا، والله الا كيمحنوا غير ريوسهم. اما حنا غاديين في مسيرتنا، واللي كتبها لينا ربي غادي توصلنا، يا زوينه يا خايبه حامدين بها الله وشاكرينه. هما غير كيتمحنوا كيعذبوا روسهم، ومرضين مخهم، مرضين التفكير ديالهم بينا، وحنا راه ما مسوقينهمش. هادشي اللي غادي، هي النصيحه اللي غنقول لهم، حاولوا تصفيو، راه ربي كاين، هزوا ديما جلسوا ودوروا هاد الهضره مع راسكم، وشوفوا واش عندكم شي ضمير انكم تتحطوا راسكم على المخده، واش كيجيكم الناس، واش عادي عندكم انني نحط باطل، انني نطعن في واحد الانسان، انني نخون واحد الانسان ندير ليه رزقه ونخليه تيطير وتينزل ونمحنوا فيه. سهل هاد الامور، راه ماشي سهله. انا بعدا الا اديت غير الا ضربت انا غير واحد في ولادي وتعديت عليه ظلما، حسيت براسي ظلمته، والله ما يجيني النعاس، ما يجينيش النعاس. الا حسيت براسي غير قصرت من حق شي واحد في الزنقه، والله ما يجيني النعاس.
وبنادم سبحان الله داكشي اللي عطاه الله، الله يبيض قلوبكم، الله اش نقول لكم، الله ينزل لكم الرحمه في قلوبكم. حيت انا راه غنقدر نزيد في حالي، وغيجيو ناس وغادي يبقى عندكم ديك الكراهيه، وغيبقى عندكم داك السم، وغيبقى عندكم داك المرض الخبيث اللي في قلبكم، وغادي يمحنكم بزاف. هذه نهايه كلامي لكم. وانا رانا ولا عندي زايد ناقص. راه قلت لكم هاد 2019 راه خلات فيا واحد اللمسه، لان باش انسان باش طعنا من ورا بزاف على تسامح، بزاف على صبر، بزاف على مية كنسمع هادي والمية كنشوف هادي والمية وهادي، وكاين اللي كيوصلك لذاتك، اللي كيوصلك يمحنك. يعني بزاف على تسامح. وليت كنحس براسي قلبي كحال، ما عرفتاش واش شي حاجه اللي زوينه ولا شي حاجه اللي خايبه. المهم هكا انا وليت كنحس من جهه الانسان، ماشي كنعمم، ماشي كاع الناس. ديما انا في فيديوهاتي كنبغي نوصل لكم الحوايج الايجابيين، ديما كنعطيكم واحد الطاقه ايجابيه. وراه كيف ما كاينه طاقه ايجابيه راه كاينين الحوايج السلبيين اللي كيبغيو يمحنونا بهم، ولكن حنا سبحان الله وباذن الله ما كنتمحنوش ليهم، حيت ثقتنا في الله كبيره. وديما في لي فيديو ديالي كنبغي نوري لكم الحوايج الزوينين، كنبعد لكم على الحوايج السلبيين. ولكن هاد لا فيديو بغيت نعطيكم واحد الجانب من الحياه اللي كنعيشوه كاملين. ما يمكنش شي واحد غادي يكون عايش وما عندوش شي حد اللي في ظهره، اللي خدام من وراه، هو يعيش وهو خدام من وراه. ما يمكنش. راه كاعنا عندنا اعداء، واخا انا اقسم لكم بالله العلي العظيم ما عندي العدو في الدنيا، عندي البنادم كامل بحال ومتسامحه لاقصى درجه. ولاني قلت لكم هاد 2019 خلات لي واحد اللمسه اللي ما عرفتهاش واش لصالحي ولا ضدي ولا ما عرفتش. المهم حيت بقوه ما انا تسامحت، وبقوه ما انا تنازلت، وبقوه ما انايا عطيت من صحتي، عطيت من خاطري، عطيت، هزيت الهبال ديال شحال ديال الناس. من قوه هذا الشيء كامل صافي ستوب، وصلت لواحد النيفو ما بقاش عندي غرام فين نهز الخاطر. حيت انا عشقت اللي يهز ليا الخاطر، وعشقت اللي يهز ليا بالي، وعشقت اللي ما يديش عليا كيف ما تنقولوا. حتى انا ندير شي حاجه يقولوا ما نديوش عليها، راه معليش، راه معصبه، راه هادي. حتى انا عشقت، ولكن ما كاينش كاين غير اللي دقه من ورا دقه. والحمد لله على كل حال. ونتمناو هاد السنه ان شاء الله بحول الله تلاقينا مع ناس جداد، تلاقينا مع ناس اللي بغيونا. راه اللي دخل لعندنا راه مرحبا به، راه اللي جانا بواحد النيه راه مرحبا به. راه ماشي انايا حقدت راه غادي نحقد على كاع الناس. راه عندي الحمد لله الناس اللي كيبغيوني. والحاجه الزوينه الوحيده واقيلا اللي وقعت لي في هذه السنه هي هاد لاشين اللي قدرت نعرف من خلالها ناس جداد اللي راه سبحان الله بغاوني بلا ما يعرفوني. غير تيتواصلوا معايا في البريفي، تيتواصلوا معايا باغ واتساب، وتيهضروا معايا تيبغيوني، حسيت بهم تيبغيوني. من داك النهار درت هذاك لا فيديو قلت واقيلا هذا الفيديو اللي الاخر ليا في اليوتيوب وهما كيطلبوا فيا وعافاك ايمان وعافاك، وما تنعرفهمش هاد الناس، ما تنعرفهمش. وكيف ما قلت لكم ناس جداد ما تعرفوني، ما تنعرفهم، محبه لله. ونتمناو ان شاء الله المحبه تبقى لله. حيت راه ملي تتكون غادي بالنيه وتتبغي واحد الانسان على وجه الله بلا طمع، بلا حتى حسابات، بلا والو، راه ديك العلاقه راه كدوم. ولكن باش الانسان يكون غادي بقله النيه ولا غادي بالغدار ولا، راه باش يبين لك الحقائق دغيا، ما كيخليش هذيك العلاقه طول. سبحان الله. والحمد لله على كل حال. واش غادي نقول لكم؟ الا عجبكم هذا لا فيديو بالطبع ديروا اللايك، الا ما عجبكمش ديزلايك، مرحبا. انتقادات مرحبا بها،
ما عنديش مشكل. كيف ما تتشوفوا انا ما تنبقاش نانسيستي لكم في لي فيديو ديالي ديروا لايك ابوني، حيت هذا كنخليه اختياري. انسان غيطلع عنده لا فيديو شافو عجبو المحتوى، ممكن ديريكتومون غادي يمشي لاتوش ابوني، بلا داعي باش تبقى تحكر عليه في كل فيديو تبقى تقول لي دير ابوني دير لايك دير. هذاك تيبقى شي حاجه اللي اختياريه، لانني هاد لاشين كيف ما قلت لكم درتها باش نكتسب صداقات جداد، باش نشوف ناس جداد، باش ننسى هاد الشيء اللي دوزت. والحمد لله احنا غاديين في مسيرتنا، وحنا ديما متالقين ديما ضاحكين. الناس اللي غادي يسمعوا هاد لا فيديو ديال اللي غيشوفوا هاد لا فيديو ديال اليوم غادي تجيهم غريبه، غيقولوا كيفاش ايمان فين ما تمشيو عندها كنلقاوها ضاحكه، كنلقاوها هادي كيفاش هي عندها هاد المشاكل. ولكن غير باش تعرفوا بان المشاكل ما عمرها كتغلب عليا. الحمد لله ديما تلقاوني ضاحكه، وديما تلقاوني مبشوره، وتلقاوني منوره، وتلقاوني نعطيكم وقت ونجلس معاكم ونتعاود معاكم. وكل وحده كندير لها خاطرها اللي جات عندي في المحل ديالي وجلست معايا، اي وحده كنعطيها الوقت ديالها، كنهضر معاها وكأن حتى حاجه ما عندي، واخا يكون عندي، حيت اصلا انا كنلوح ورايا، انا غاديه وكنلوح ورايا، واخا ما عرفتش شنو تيوقع ليا تنلوح ورايا، تنحط راسي في المخده وتنعس، لانني ما تندي ديال حد، ما ظالمه حد، ما غادره حد، ما والو، بخير وعلى خير.